صور، مش فيديو. كيف؟ مش فيديو يا ابن الحلال. شو مش فيديو؟ صورة بنقول لك صور.